Ти лъэпкъ тхьабз. Ти дыщэ зэрыблэ тригушхуэну жьы Шыкъущэ Абдулхади адыгэкӏэ тхын еджэн дестэ къитыщтыщ шъукъедэӏумэ гуапэ тщыхъун. Аллахьэу гукӏэгъушӏэу гукӏэгъу зыхэлъым ыцӏэкӏэ тыублэн. أعزائي الطلاب، ننتقل الآن إلى درس جديد، والدرس الجديد عبارة عن تكميل الدرس السابق. لسعنا بحرف الج، ج، الكاف مع الهمزة بصير ج. أها. أول حرف هو اتصال حرف العلة مع الج. كيف بلتفظ؟ ج مع الألف بصير جا، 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 جا. كلمة ما إلها معنى لحالها. بعدين بيجي ج مع الفتحة بصير ج، مع الفتحة ج. ج معناته جديد، معناته ذنب، ج ذنب أو جديد إذا الكلمة لحالها. أما إذا بآخر الكلمة بصير بواسطة، وفي إلها كتير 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 معاني. ج، ج، الج، الكاف والهمزة ج، حط مع الكسرة بصير ج. ج معناته شتاء، ج شتاء. أما ج مافا، المافا يوم، يعني ج شتاء. ماشينة ج، ماشينة يعني مكنة. هون الج، الج بعد الاسم بيجي بواسطة ب، ب. ماشينة ج بالماكينة، شج بالحصان، شدج بالحمار مثلا، إلى آخره. ج بآخر الكلام بصير ب، بواسطة ج. خدج انر، خدج انر التطريز. التطريز هذا البنات بيطرزوا هيك شقفة بيضة بيعملوا عليها رسمات اسمها التطريز. خ د ج نر. كلمة طويلة شوي ولكن بدنا نقراها. خدج انر التطريز. خدج انر التطريز. جبخن، جبخن داير، تنورة. جبخن داير أو تنورة. جبخن، جبخنر الداير التنورة في الفعل اللازم. جبخنم الداير التنورة في الفعل المتعدي. جبخنم. أيوة. بسنجو، بسنجة سريع، بسنجة سريع خفيف. بسنجو، هون الواو بصير سريعا خفيفا. الواو هون بيعطي معنى الصفة عند باللغة الآدية بيعطي الأو، بيعطي معنى الصفة، معنى الصفة. بتسوكر، بتسوى. بسنجو. خدج، خدج تطرز، خدج تطرز، خدج تطرز. أما تفصيل السوابق خ ود وج جايكم في دروس لاحقة، لما منفوت بالقواعد بشكل أعمق مما نحن فيه الآن. خدج تطرز، تطرز. يجاسر، جاسة معناته المتأخر، جاسة معناته الحب. سيجاس أنا أحب، ويجاس أنت تحب. يجاسر يعني الذي يحبه، لأن هون جاسة إجا أر، الأر هو ال التعريف، أو بحول الكلمة إلى معرفة. يجاسر صار الذي يحبه. أجأ، أجأ، أ يد، ج ب، باليد، أ يد، ج بواسطة ج، لأنه إجا موصولة مع كلمة، أم بيجي موصولة مع كلمة ج، أ ج باليد. اج، اج ذنبه أو أسفله، اج، اج أسفله أو ذنبه. جد، جد يعني يج جد معناته عم تكف طرف التنورة من تحت بالخياطة. جد، جد، ج من تحت، د عم تخيط من تحت، يعني جد عم تكف طرف التنورة القماشة من تحت. جد. في عنا نص هون أبأسخ. أبأسة معناته ماهر بشغلته، يعني ذكي، أبأسة شاطر، يعني أبأسة صفة كتير كتير حلوة لنسوان أو فتيات الشراكس. أبأسة معناته يعني ذكية وماهرة تقريبا بكل شيء. أبأسخ المهرة، الخ جمع. أبأسخ المهرة، أبأسخ المهرة. النص هون كواكو، كواكو اسم بنت. كن كمان اسم بنت. ماج كمان اسم بنت. آو جميعا، آو جميعا، آو جميعا. نحن منقول ياو، ياو لا، ياو يملكون، آو. أه؟ كواكو، كن، ماج، آو، هدول الثلاثة جميعا مادخ، عم بيخيطوا مادخ. ما بيجي له ضمير الشخص الثالث، المفرد أو الجمع. المفرد مادة، الجمع مادخ. مادخ معناته الثلاثة هدول جمعا عم بيخيطوا. كواك، كن، ماج، آو، مادخ. كاو، كواك، كن، ماج، آو، مادخ. عم بيخيطوا هالثلاثة، عم بيخيطوا آو جميعا، كلهم جميعا أو كلهم آو مادخ. كواكوا ماشينج مادة. كواكوا عم تخيط بالماكينة. ماشينة يعني ماكينة، آلة الخياطة، ماشينة. ج هون بالماكينة، ماشينة، ماكينة، ماشينة ج بالماكينة. إذن هاي عم تخيط بالماكينة. كنا أج مادة. كنا عم تخيط بالإيد، أ إيد، ج بي باليد، عم تخيط باليد. كنا أج، أج مادة. كنا أج مادة. كنا أج مادة. مار كواكو، كواكو مرتقو بايا جانا يد. مار هذا هو، هذا كواكو البنت، مرتقو اسم ولد، مرتقو بايا اسم الولد. طبعا نحن قلنا انه المفعول به يتقدم على الفعل باللغة الشركسية، يأتي الفاعل او المبتدأ والمفعول به، بعدين بيجي الفعل. مرتقو بايا، بايا من أجلي، لأجلي، بايا. وش بايا؟ من أجلك. سش بايا؟ مشاني يعني. بايا من أجلهم. شش بايا؟ من أجلكم. بايا من أجل. جانا ثوب. جانا هون كاتبين تاركين مستطيل فراغ، نحن مشان نملي. طبعا شو عم تخيط هاد؟ جانا يعني عم تخيط ثوب، يد عم تخيط، يد عم تخيط. يا ضمير الشخص الثالث، هذا يد فعل متعدي، فعل متعدي. يد عم تخيط الآن، هلا عم تخيطه. كنا چبخنم يچ. كنا اسم البنت، چبخن معناته الداير تنورة، چبخنم أسفل يعني بالتنورة، للتنورة. چبخنم التعريف يچ چيد، عم تكف، عم تخيط أسفل التنورة، يعني عم تكف التنورة. كنا چبخنم اچ چيد، كنا چبخنم اچ چيد. هون چبخنم صار مفعول به منصوب. چبخنم. أحيانا الأم بيجي بحرف جر إلى، على، في، كلياتهم بيجي مع بعض. هون جاي مفعول به. كنا اسم العلم، چبخنم المفعول به. اچ چيد عم تخيط، عم تكف أسفل التنورة. ما يچاسر خدج انر آره. ماچة اسم البنت، ماچة، ماچة بيجي معناتها قليل كمان، بيسموا البنات ماچة كمان. يچاسر، چاسة تحب، يچاس هو يحب، يچاسر التعريف هون اللي بتحبه هالماچة خدجنر التطريز هو ار هو ار بيجي معناته نعم، بيجي معناته هو ار خدجنر ار، يعني هو اللي ماچة يچاسر خدجنر ار، يعني ما تحبه ماچة هو التطريز خدجنر ار. ماچة داخو خدجة. ماچة البنت، داخة جميل، داخو جميلا، داخو جميلا، خدجة عم تطرز بشكل جميل. ماچة داخو خدجة، ماچة داخو خدجة. هون تحت ختا أبها آسر. خط من للبني آدم قلنا، خط للبني آدم، من خطا، من الذي أبها آسر، من هي الشاطرة؟ من هي الشاطرة؟ طبعا كلياتهم هدول الثلاثة اللي عديناهم، البنات الثلاثة كلهم شاطرين. أبها آسكر، كواك، كن، ماچرة، ماچر، ماچرة. كواكورة، كنرة، ماچرة، أبها آسخ. سدا آخم آدرر. سدا خط للبني آدم، سدا للأشياء. ما بصير تخلط هذا بهذا. بتقول خطا قك آغر من جاء، سدا قدح آغر إذا في حيوان إذا فات لجوا، ما بتقول خطا سدا قدح آغر، ما الذي دخل الدار مثلا، خطا قدح آغر. سدا آخم آدرر. آها. سدا، سد، ما، ماذا؟ سدا، ماذا؟ ما الذي؟ آخم، هؤلاء، آهول آخم، هؤلاء. ضمير الشخص الثالث مفرد. اجلخ صار ضمير الشخص الثالث للجمع. آخم، عادرر، والميم فتحة اجت لأنه هذا الفعل متعدي. آخم عادرر، ماذا يخيطون؟ نحن بنقول سدا يا درر، ما بيصير يا، اليا ما بيصير، آدرر، آدرر، لأن للبني آدم ما بيحطوا ياء الملكية للأشياء، ما للبني آدمين، للآدمين آدرر، سدا آكم آدرر. هون خلصنا الدرس، بنعيده مرة تانية، وأرجو من الطلاب أنه إذا في عندهم وقت يكتبوا هالكلام هدول. يكتبوا هالدرس هذا، لازم يكتبوا مرة ومرتين مشان الكلمات ترسخ في أذهانهم. في أعلى الكتاب جا، جا ما له معنى، جا معنى جديد، جا معناته ذنب، جا بيجي أسفل كمان، أسفل الشيء، جا شتاء، جا شتاء. أما جا الأرض كتابته غير شكل، كتابته غير هيك، ما بالكاف همزة، هديك بالتش والهمزة تش. أيوة. ماشينة تش، ماشينة ماكينة، تش بالماكينة. إذا تش لمن بنوصل ما يكون من أساس الكلمة، لمن بنوصل بالكلمة من الأخير بصير بواسطة بالماكينة. خدجنر، خدجنر التطريز، خدجنر التطريز. تشبخنم، تشبخنم الداير، تشبخنم الداير في محل نصب مفعول به بدي يكون هون. تشبخنم. بسنجو، بسنجة سريع، بسنجو سريعا بسرعة. أيوة. خدج عم بتطرز، خدج عم بتطرز. يجاسر ما تحبه، الذي تحبه. ي ضمير شخص ثالث المفرد ملكية الأشياء. جاسة يحب، الآر معناته التعريف، يجاسر التي تحبه. هكذا اللغة الآدية هكذا. بدك تتعلم اللغة، بدك تتعلم كما هي بدون أي تعديل ولا أي اعتراض. يجاسر. أج أ يد، ج باليد، أج باليد. إج ها ها، إج أسفله، إج أسفله. جيد تكف بالخياطة، تخيط أو جيد تكف التنورة من تحت، بيقولوا له جيد، جيد. أبها آسخ. عنوان النص أبها آسخ. ماهرين شاطرين أو ماهرات شاطرات، لأنه مؤنث مذكر مثنى ما في بالشركسي، في الكلام للجميع. جميل، جميلة، كلمة واحدة. داخة مثلا. أبها آسخ ماهرين ماهرات. كواك طبعا حطوا فاصلة، كن أيضا فاصلة، ماج ما حطوا فاصلة لأنه انتهى تعداد الأسماء. لما بدك تحط أسماء بدك تحط فاصلة بين كل اسم، آخر اسم ما بتحط له فاصلة. ماج آو مادخ، آو جميعا معا كلهم، آو مادخ عم بيخيطوا. مادة د خياط، مادة هو يخيط، مادة هم يخيطون، لأن إجا حرف الخي بالأخير بصير جمع. كواك كن ماج آو مادخ عم بيخيطوا. كواكوا ماشينج مادة، ماشينج مادة. كواك كواك كواكوا ماشينج مادة. كواك اسم البنت عم تخيط بمكنة الخياطة، بمكنة الخياطة. ماشينة آلة، آلة ج بي بالآلة مادة عم تخيط. كنا أج مادة، كنا البنت الثانية، كنا أج مادة، كنا أ يد ج بي باليد عم تخيط بإيدها يعني. أج مادة، كنا أج مادة، كنا عم تخيط بإيدها. مار كواكوا متر مرتقوا باية جانيد. مار هذا ها، ها هنا كو ها ها كو كواكو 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 اسم البنت، مرتقوا الولد، مرت قو بايجة من أجل الولد عم تخيط ثوب. جانا ثوب، جانا ثوب. يد عم تخيط. كنا چبخنم اچ چيد. كنا چبخنم اچ چيد. كنا عم تكف داير التنورة من تحت. چيد. ماچ يچاسر خدچ نرار. ماچ يچاسر خدچ نرار. ماچ داخو خدچ. ماچ داخو خدچ. ماچ تطرز بشكل جميل. ختا أفا آسر. من هي الماهرة؟ سدا آخم أدرر. ما الذي يخيطون هؤلاء أو أولئك؟ ماذا؟ ننتقل الآن إلى الكلمات. طبعا الكلمات وقواعد اللغة ودروس القواعد. ماشينة، ماشينة، ماكينة يعني آلة، آلة. ماشينة بالآلة، آلة الخياطة يعني. ماشينة هون آلة الخياطة. خدجن، خدجن تطريز، خدجن تطريز. چبخن، چبخن، چبخن تنورة، چبخن تنورة، أو بيقولوا له داير تنورة، چبخن. بسنجو، بسنجة، بسنجة سريع، بسنجة سريع خفيف، بخفة بسرعة. بسنجو سريعا، بخفة بسرعة. أجأ، أجأ باليد، أجأ باليد، أ يد، ج بواسطة، لأن ج اجت موصولة مع كلمة بآخر الكلمة، أجأ باليد. إجأ، إجأ أسفله، إجأ أسفل الشيء، إجأ أسفل الشيء. جد تكف الخياطة، جد تكف الخياطة، جد تخيط من الأسفل يعني، أو تكف الخياطة. أبا آسا، أبا آسا ماهر. أبا آسا، أبا اليد، آسا معناته يعني هادئ، لطيف. أبا آسا بمصطلح معناته ماهرة، إيدا بتليق للعمل، يعني إيدا ذكية. نعم. آو، آو معا، جمعا، معا، آو، آو جمعا، معا. باية، باية من أجل، باية من أجل، باية من أجل. أما القواعد اللي بدنا ناخذ الليلة نفس الحروف السابقة، هو الحروف المهموزة. الحروف المهموزة، معلش نقرأ لكم إياها مرة الآخر. أ، يد، يملك، كل حرف فيها همزة صارت مهموزة. أ، أو، أ، فرشة، أو، ثغر، أو، ما له معنى. ط، كبش، ط، احفر، ط، اثنان، ط، اثنان، ص، اسم، ص، اسم، ج، ج، أسفل، ج، أسفل، ش، اعمل، شو، جيد، أحب. طيب أحب بيجي بعد كلمة مركبة يعني شو. حسن، جيد، رجل، رجل، ج، ذنب، جديد، كو، كو. هون بدكم تلاحظوا شغلة واحدة. القواعد الواحدة. هو الج، الج بصير كو متى؟ في حالتين، إذا إجا حرف الشين قبله أو إجا حرف الواو بعده. إذا إجا حرف الشين قبله وإذا إجا حرف الواو بعده. مثلا شك، آشك، آشك، أشك، آشك، كو، معناته قو، ما جا، ما جو، قو، قو. من عيد الحروف المهموزة أ، أو، ب، بو، ط، طو، ፅ، ጭ، ሽ، ሽኡ، ጥ፣ ጨ، قو، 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 ما جو، قو. ليش قو؟ لأن اجى ورا حرف ضمة أو يعني مضمومة، واو مضمومة، أو إذا اجى وهم كمان بصير قو، وإذا اجى قبل حرف شين كمان بصير قو. هالمصطلح لا تنسوه، الج إذا اجى بعده حرف أحد الواوين أو سبقه شين بصير قو، قو. منعيدها كمان بسرعة، أ، أو، ب، بو، ط، طو، ፅ، ጭ، ሽ، ሽኡ، ጥ፣ ጨ، قو. أعزائي الطلاب، إلى هنا ننتهي من هذا الدرس. أرجو من الجميع أن من جميع الطلاب أن يكتبوا هذه الكلمات في دفاترهم وأن يحفظوها بشكل جيد. تجعل еджакӏохэр мэжэ нычхьапэ щытэухэ мы къэстыгъэ дестэхэр зэзгъэшӏэнэу шъущэгугъых. Шъумышӏэхэрэ къыхэкӏымэ шъуанэ шъуятэмэ нахьыжъыхэмэ шъуаӏомэ дэгъоу къышъуаӏот. Тхьэ шъуегъэпсэух, Аллахьым шъутхъэжьэу шъуимафэхэр дахэхэу рышъуегъэхых.